السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا أطفال الحلوين؟ اليوم رح ناخذ الدرس الثالث من مادة العلوم، وهو درس الحيوانات وأجزاؤها. درسنا اليوم الحيوانات وأجزاؤها. منا نتعرف جسم الحيوان، شو هو الأجزاء الموجودة فيه. لأتعرف شو الأجزاء الموجودة في جسم الحيوانات. في أشياء موجودة في جسم الحيوانات إحنا لازم نتعرف عليها. تتكون أجسام الحيوانات من أجزاء رئيسية. أجزاء رئيسية بتتكون منها الحيوانات. هون بالصورة، شو هاد؟ صورة مين؟ أرنب. أرنب إيش ماله؟ حيوان. الأرنب حيوان. بدي أشوف هذا الأرنب من إيش بتكون جسمه، شو أجزاء جسمه. بطلع أول إشي فوق، إيش هذا الجزء؟ هاد رأس الحيوان. إيش هذا كله؟ رأس الحيوان. أول جزء من أجزاء جسم الحيوان هو الرأس. شو أول جزء من أجزاء جسم الحيوان؟ الرأس. شو أول جزء من أجزاء جسم الحيوان؟ الرأس. طيب، ثاني جزء من أجزاء جسم الحيوان هاد هو جسمه كامل. هذا من وراء إيش اسمه؟ هاد اسمه الجذع. شو اسمه هاد؟ الجذع. جسم الحيوان من هون اسمه الجذع. شو جزء جسم الحيوان هاد؟ اسمه الجذع. هذا الجزء اسمه الجذع. وآخر شي عندي الإيدين والرجلين للحيوان. الحيوان له إيدين وله رجلين، هدول اسمهم أطراف. هدول شو بسميهم؟ أطراف. هدول الأجزاء بسميهم أطراف. الإيدين والرجلين تاعون الحيوانات بسميهم أطراف. شو بسميهم؟ أطراف. معناته أجزاء جسم الحيوان: الرأس، جذع، أطراف. الرأس، جذع، أطراف. مع بعض يلا: رأس، جذع، أطراف. رأس، جذع، أطراف. يلا مع بعض: أجزاء جسم الحيوان. أجزاء جسم الحيوان: رأس، رأس، جذع، جذع، أطراف، أطراف. رأس، جذع، أطراف. هذول أجزاء جسم الحيوان. بدي أروح على أول جزء من أجزاء جسم الحيوان اللي هو إيش هو؟ الرأس. بدي أشوف الرأس إيش في أشياء. إيش أجزاء الرأس؟ إيش في جوا الرأس؟ شايفين إيش هون أول شي عندها بالرأس موجود؟ الأذنان. الأذنان أول جزء من أجزاء الرأس هو الأذنان. وشو كمان إله الحيوان؟ إله كمان عينان عشان يشوف فيهم. إله أذنان عشان يسمع فيهم، وإله عينان عشان يشوف فيهم. إله عينان عشان يشوف فيهم. وإله كمان هون إيش رح يكون؟ رح يكون إله أنف عشان يشم فيه. أنف عشان يشم فيه. وآخر شي فم. فم عشان يأكل فيه. فم عشان يأكل فيه. زينا إحنا مش إلنا أذنان وإلنا عينان وإلنا أنف واحد وإلنا فم واحد؟ نفس الشي حيوانات إلهم أذنان وعينان ثنتين وأنف وفم. هذا أول إشي اللي موجود بالرأس. بدي أروح على الجزء الثاني من أجزاء جسم الحيوان اللي هو الجذع. بدي أشوف الجذع عبارة عن إيش، من شو مكون. الجذع فيه هون إيش رح يكون؟ هون رح يكون البطن. البطن أول جزء من أجزاء الجذع اللي هو البطن. أشروا كلكم على البطن. وين البطن رح يكون؟ رح يكون بالحيوان. وين؟ زينا مش إحنا إلنا بطن، والحيوان نفس الشيء له بطن. فوق البطن في كمان عنده الصدر. الصدر إله كمان الحيوان صدر. أول شي فوق الصدر، وتحت إيش تحت الصدر؟ بطن. أول إشي عنده فوق الصدر، وتحت الصدر البطن. وآخر إشي اللي ورا هون شو هاد اسمه؟ الظهر. الظهر. إيش هذا الجزء؟ الظهر. هدول الثلاث هم أجزاء الجذع. هدول أجزاء الجذع. معناته الجذع مكون من الصدر، البطن، الظهر. الجذع مكون من الصدر، البطن،
الظهر. يلا الكل يأشر على الجذع تاعنا. احنا كمان نفس الحيوانات، إننا كمان جذع، صح؟ الجذع تاعنا احنا كمان من شو مكون؟ من الصدر والبطن والظهر. نفس الحيوانات، إن جذع مكون الجذع من الصدر والبطن والظهر. آخر جزء من أجزاء جسم الحيوانات اللي هو حكينا الأطراف. إيش هم الأطراف؟ حكينا اللي هم اليدين والرجلين. اليدين والرجلين. اليدين لإيش بستعملوهم؟ بستعملوهم عشان تساعدهم على الأكل، صح؟ حتى ممكن إنه تساعدهم على الأكل. في حيوانات إنه بتساعدهم على افتراس الفريسة، صح؟ التقاط الفريسة. ورجلين ليش بتساعدهم الرجلين؟ عشان يمشوا فيهم الحيوانات. الرجلين بتساعد الحيوانات عشان يمشوا فيهم. معناته أجزاء جسم الحيوان: الرأس، الجذع، الأطراف. الرأس، الجذع، الأطراف. هون يا أول عندي حيوان. شايفين الحيوان هون؟ بدي أتعرف على أجزاء الحيوان. عندي حيوان بدي أتعرف عليه. شو أول جزء من أجزاء جسم الحيوان؟ حكينا إيش هاد؟ الرأس. أول جزء من أجزاء جسم الحيوان هو الرأس. وثاني جزء من أجزاء جسم الحيوان هاد إيش هاد؟ حكينا اسمه الجذع. برافو عليكم. معناته عندي الرأس، وثاني جزء الجذع، وثالث جزء عندي إيش هو؟ الإيدين والرجلين اللي هما الأطراف. إيش هما؟ الأطراف، اليدين والرجلين. طيب بدي أروح على أول جزء من أجزاء جسم الحيوان اللي هو الرأس. بدي أشوف الرأس من شو مكون. بطلع على الحيوان، إيش إله هون؟ عينان. أحسنتم، إله عينان. وهون إيش إله؟ أنف. برافو عليكم. وهون إيش رح يكون إله هون؟ فم. أحسنتم. وشو كمان إله؟ أذنان. إله كمان أذنان. معناته الرأس مكون من عينان، أنف، فم، وأذنان. بروح على ثاني جزء من أجزاء جسم الحيوان. حكينا الجذع. بدي أشوف الجذع مكون من إيش؟ إيش حكينا هون؟ هاد حكينا الصدر. وتحت الصدر البطن. معناته الصدر والبطن. الصدر والبطن. واللي ورا تحت هاي إيش هاد؟ حكينا اللي ورا هاد الظهر. معناته الصدر، البطن، واللي ورا الظهر. وآخر جزء من أجزاء جسم الحيوان اللي حكينا اللي هو الأطراف. الأطراف إيش هما؟ اليدين والرجلين. الأطراف هما اليدين والرجلين. يلا يا أول هون بحكي لنا ما الأجزاء الرئيسية لجسم الحيوان. إيش حكينا أول شي؟ أول شي الرأس. ثاني جزء الجذع. ثالث جزء الأطراف. عندي الرأس، الجذع، الأطراف. هدول الأجزاء الرئيسية لجسم الحيوان. هون ما الأجزاء الرئيسية لجسم هذا الحيوان؟ إيش هذا عندي ماعز. بدي أشوف شو أجزاءه. شو أول جزء عندي هون؟ الرأس. وثاني جزء هون الجذع. وهدول الأطراف. معناته الرأس، الجذع، الأطراف. الرأس، الجذع، الأطراف. أحسنتم. طيب هون بحكينا فيما تستخدم الحيوانات أجزائها. بدنا نتعرف على كل حيوان هون لإيش بيستخدم أجزائها. في عندي قطة، وعندي طائر، وعندي فيل. بدي أشوف كل واحد من هدول الحيوانات لإيش بيستخدم أجزائه. في عنا حيوانات بتستخدم عيونها حتى تشوف الأكل، حتى تشوف الطعام تاعها وتروح عليه وتجيب الطعام. وفي منها بتستخدم أذنيها كمان حتى تلاقي الطعام. في منها بتستعمل أذنيها التنتين حتى تسمع صوت الفريسة اللي رح تهجم عليها وتلتقط فريستها من خلال صوت الفريسة. وفي منهم من خلال الأنف، يعني بيشم ريحة الطعام وبيروح على المكان الموجود فيه الطعام وباكل أكلاته.
وليش بتستعمل أطرافها اللي هم اليدين والرجلين؟ تستعملهم عشان تتحرك، عشان تنتقل من مكان لمكان. لو انه الحيوانات ما إلها أطراف، ما إلها إيدين وما إلها إجرين، رح تقدر تتحرك من مكان لمكان؟ ما رح تقدر، رح تضلها واقفة بمكانها. عشان هيك الحيوانات بتستخدم أطرافها عشان تتحرك. هون في عندي قطة، صح؟ شايفين القطة هون؟ القطة هاي إلها أطراف قوية بتساعدها على الركض للحصول على غذائها. القطة إيش ممكن تاكل؟ شو بتاكل؟ بتاكل لحمة، بتاكل حليب، وبتاكل مثلا ممكن فيران، بتاكل أشياء زي هيك، صح؟ فعشان هيك لازم يكون أطرافها قوية بتساعدها عشان تركض بسرعة، عشان تحصل على الغذاء. عشان هيك أطراف القطط قوية جدا. طب هون عندي طائر. الطائر كيف بيطير؟ من خلال إيش؟ من خلال الأجنحة. الطائر بيطير من خلال الأجنحة. لو ما كان له أجنحة الطائر رح يقدر يطير؟ ما رح يقدر يطير. معناته الطيور إلها أجنحة بتساعدها عشان تطير. الطيور إلها أجنحة بتساعدها عشان الطيران. آخر شي فيل. كنا بنعرف الفيل إيش إله هون؟ إله هاد اسمه خرطوم. هذا اسمه خرطوم. الفيل إله خرطوم. هذا الخرطوم بيستخدمه الفيل عشان يأكل الأكل تاعه ويشرب الماء. الفيل إله خرطوم كبير. شايفين خرطوم الفيل ما أكبره؟ هذا الخرطوم بيستخدمه عشان يأكل الأكل ويشرب الماء. معناته الفيل بيستخدم خرطومه عشان يأكل الأكل ويشرب الماء. معناته كل حيوان بيستخدم جزء من أجزائه عشان يستفيد منه، سواء بالحركة أو بالطعام أو بالطيران. طيب هون بحكي لنا ما أجزاء القط التي تساعده على تناول غذائه. حكينا إيش إله حتى يحصل على غذائه؟ إله أطراف قوية. ما أجزاء القط التي تساعده على تناول غذائه؟ الأطراف. إنه إله أطراف قوية بتساعده على الركض حتى يحصل على غذائه. هون ننتقل أنا وياكم يا أول لأسئلة الدرس. بسألنا سؤال أول: ما الأجزاء الرئيسية لأجسام الحيوانات؟ إيش حكينا الأجزاء الرئيسية؟ هما الرأس، الجذع، الأطراف. الرأس من شو مكون؟ مكون من عينين وأذنين وأنف وفم. الجذع من شو مكون الجذع؟ من صدر وبطن وظهر. الجذع مكون من صدر وبطن وظهر. الأطراف من شو مكون الأطراف؟ من اليدين والقدمين. الأطراف مكونة من اليدين والقدمين. هون بدي أوصل بخط بين كل صورة والمفهوم اللي بناسبه. الرأس، أي من هدول الصور؟ صورة رأس. اللي تحت أحسنتم، هذا رأس الديك، بنوصل الرأس برأس الديك. أي من هدول الصورتين بيمثل الأطراف؟ الأطراف إيش حكينا؟ اليدين والقدمين. معناته أي صورة؟ الصورة الأولى. بنوصل الكلمة الثانية بالصورة الأولى. هون ما الأجزاء التي تساعد الصقر على إيجاد طعامه؟ إيش بيساعدوا الصقر حتى يجد طعامه؟ إيش حكينا الطيور إلها أجنحة بتساعدها حتى تطير وتروح تجيب طعامها. معناته الصقر إله أجنحة بتساعده حتى يطير. أجنحته تساعده على الطيران. وشو كمان؟ إله أطراف قوية. الصقر إله أطراف قوية تساعده على التقاط الفريسة. معناته الصقر إله أجنحة تساعده حتى يطير، وإله أطراف قوية بتساعده حتى يلتقط الفريسة بسهولة.